मा हिया अक़वालु अअलाम सूफिया अन तसव्वुफ औ इल्म तज़किया अल तज़कुर शयअन मिनहा लना। قبل أن أذكر أقوال الصوفية عن التصوف أذكر شيئا بسيطا. بعض الناس خربوا اسم التصوف وسمعته وهم لا يعلمون حقيقة التصوف. هؤلاء الجهال خربوا اسمه. فعلى المنصف، على الباحث المنصف طالب الحق، عليه أن يأخذ فكرة التصوف عن الأعلام الصوفية لا عن الجهال، لأن أهل الدار أدرى بأهلها، صاحب الدار أدرى بأهلها. فعلى الباحث أن يعرف ما هي التصوف عن الأعلام الصوفية. يقول سهل بن عبد الله التستري رضي الله تعالى عنه عن التصوف، يقول: أصولنا 7 أشياء: التمسك بكتاب الله تعالى، والاقتداء بسنة رسولنا صلى الله عليه وسلم، وأكل الحلال، وكف الأذى، واجتناب الآثام، والتوبة، وأداء الحقوق، وذكر الله تعالى عند النوم. هؤلاء أصول، يعني أساس التصوف هذه أصول. يعني الشيء الأهم الكتاب والسنة. أيضا يقول إمام أبو بكر الوراق عن التصوف، يقول: من اكتفى بالكلام من العلم دون الزهد تزندق. يقول: من اكتفى بالكلام من العلم دون الزهد والفقه تزندق، ومن اكتفى بالزهد دون الفقه والكلام تبدع، ومن اكتفى بالفقه دون الزهد والكلام تفسق، ومن تفنن في هذه الأمور تخلص. يعني يجب عليه أن يجمع بين جميع الأمور. لو أخذ واحدا وترك الثاني لم يصل إلى الكمال. فعليه أن يعلم ويتعلم الفقه والكلام والزهد. لو ترك فقد اكتفى على واحد، على الفقه أو إلى الكلام أو على التصوف، معناه لم يصل إلى الكمال. علم من كلامك أن أحدها لا يقبل دون الآخر. نعم. قال جنيد بن محمد: التصوف هو العلو إلى كل خلق شريف، والعدول عن كل خلق دني. هذا هو التصوف بضوء علماء التصوف. فيجب علينا أن نأخذ فكرة عن التصوف من علماء التصوف لا من الجهال. جزاك الله خيرا. ما شاء الله أنت بينت بيانا شافيا لمشاهدي قناة مدني.